السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أنواع الأضرار التي قد تقع عليك الضرر المعنوي، وهناك أضرار حسية مثل الحوادث المرورية أو الضرب الذي يترتب عليه كسور أو جروح أو نحو ذلك. وهناك مثلا من أنواع الأضرار المالية التي قد تكون على المباني أو على العقارات سواء بالأجرة أو في أي نوع من أنواع التعاقد التي يترتب عليها الضرر. لكن الضرر المعنوي هل يتم التعويض عليه أو لا؟ وكيف يتم تقدير الضرر المعنوي؟ هذه المسألة من أشكل المسائل فقها وقضاء، ولكن الذي جرى عليه غالب العمل أن الضرر المعنوي لا يتم التعويض عنه، خصوصا الضرر المعنوي التابع لقضية جرى التعويض عليها، مثل الضرر المعنوي الذي يترتب على جناية، لأن الجناية لها تقدير شرعي، فلا يقدر أو يعوض للشخص بتعويضين: تعويض على الجناية وتعويض بالضرر المعنوي، لأنه صدر فيها تعويض فقهي وشرعي. إذن فعموم الضرر المعنوي في الغالب لا يعوض عليه، وهذا غالب ما جرى عليه العمل. وهناك بعض السوابق القضائية التي عوضت على الضرر المعنوي. ومن أكثر أسباب الإشكال في الضرر المعنوي أنه لا يمكن تقدير الضرر المعنوي، مثل الضرر المعنوي المترتب على السب، مثل الضرر المعنوي المترتب على قضية بين طرفين، قضية مالية، البعض يقول أن هذا تسبب عليه بالضرر معنوية ودخلت في ديون وترتبت عليه مفاسد أخرى ونحو ذلك. هذه في الغالب لا يحكم بها لعدم استطاعة تقديرها وللخلاف الفقهي السابق فيها. السؤال الآخر: كيف يتم تقدير الضرر المعنوي؟ في حقيقة الحال الضرر المعنوي لا يمكن تقديره بضابط واضح، ولو اجتهدنا لا يوجد ضابط لتقدير الضرر المعنوي. قد يكون هناك بعض الاجتهادات في بعض القضايا للتقدير، نعم، لكنها ليست ضوابط لتقدير الضرر المعنوي. بينما في الضرر المالي ونحو ذلك يمكن تقديره مثلا بأجرة المثل، بالمتلفات تقدر بمثلها، بالجروح لها تقدير شرعي. أما الضرر المعنوية والنفسية فهذه تقديرها مما يعسر ويصعب على الدائرة القضائية. لذلك مثل ما ذكرت لكم سابقا غالب الأحكام القضائية برد الدعاوى في الضرر المعنوي. وفقني الله وإياكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.